السلام عليكم البنات، أزول أزول، واش راكم؟ نتمنى تكونوا بخير والفيديو تاع لقاكم باحسن الاحوال، بصحة جيدة. فيديو جديد معايا ونهار جديد في هذا رمضان، ربي يتقبل منا الصيام والقيام. واش نقول لكم، صحة فطوركم، صحة سحوركم، كل وحده وقت تشوف la vidéo تاعي. هنايا راح نشارك اكيد معكم نهاري الرابع تاع رمضان. بصح قبل كامل هذاك الشيء حبيت نفكركم ديروا لي j'aime، تخليوا لي تعاليق محفزه وشابه كيما نتوما. واللي شافت قناتي اول مرة نقول لك حبيبتي اشتركي، ان شاء الله محتوى القناة يعجبك. هنا كما راكم تشوفوا حاجة باينة، نبدا لكم la vidéo من الكوزينة. اليوم شغل خلاص النهار الاول تاع رمضان الخميس، donc طيبت هكذايا شريبه قعدت لي 3 ايام حتى نهار السبت، ومن بعد نهار الحد bien sûr كملت لي. اول حاجة هكذا بعد ما درت الشغل سيقت كامل الدار، غير هي والله ما صورت معكم حبيباتي، mais بصح تعرفوني نهار الحد ضروري ما نسيق كامل الدار. دخلت directement الكوزينة، قلت نطيب في الصباح هكذايا هاد الشريبه كما راكم تشوفوا، يعني شاركتها معكم. هنايا خلاص رحيت لها الخضرة طابت et tout، زدت ليها les épices. هنا راح نقص لها ونخليها باش تكمل تطيب على خاطرها. هذا واش درت الصباحية. والعشيه هنا راهي وقيله 22، بعد ما جبت بناتي هكذايا من المسيد قلت ضروري ما ندير المطلوع. شوفوا انايا حبيباتي، انا وراجلي برك اللي نصومو، بناتي تعرفوا حتى بنتي الكبيرة خلاص هذا العام والله غير صامت الحمد لله. ça fait des fois فينا زوج و des fois بنتي الكبيرة ما ناكلوش بزاف. ça fait انايا نطيب برك قيسنا وقيس ما ناكلو، ما نحبش هكذايا نضيع وما نحبش نرمي الماكلة، حاشا لله. ça fait ما تبذروش، هذه اهم حاجة تبداوها وتحطوها في عقولكم، ماشي تتشهاو برك هكذايا وطيبوا زوج ثلاث اطباق وما تاكلوهمش. انا صراحة par exemple اليوم كي درت هذا المطلوع ما شريت لا خبز، ما درت لا مملحه، لا حتى حاجة حبيباتي، لانه على بالي ناكلو برك هذا المطلوع. ça fait ما كان له نروح نشري خبز، ما كان له ندير مخبوزات ولا ما كان له كامل. كل نهار وبركته، كل نهار واش نطيب حاجة ناكلوها والحمد لله، ما نبذر ما نرمي ما تقعد لي الماكلة. هذه هي بالنسبة لبناتي صار حاجة باينة، même si يفطروا هكذا في المدرسة، كي يدخلوا للدار يقولوا لي رانا جيعانات، نسخن ليهم شربه، نسخن ليهم هكذا كاش حاجة بقات. ça fait انا الحمد لله ما نرميش الماكلة. هنا بالنسبة للمطلوع كما شفتوا معايا درت deux bols تاع الشربه سميد رطب، والثالث ماشي عامر تاع الفارينه، درت نص مغرف تاع السكر ومغرف كبيرة تاع خميره الخبز، خلطتهم مليح ولميتهم بالماء الدافي. هذا ما كان، ما عجنت ما حتى حاجة. هذا المطلوع تاع الفنيانات تاع الخدامات تاع اللي ما تعرفش كامل دير المطلوع، ديري هاد الطريقة تاعي ورجعي لي الى يخرج لك المطلوع شباب ولا لا لا. Bon انايا واش درت بعد ما عجنتو، غطيتو ب sachet تاع خبز كما شفتوا معايا، وكسرت له الخمور يخمر، ونكسر له الخمور واحد ثلاث خطرات. المرة الرابعة حبيباتي درت الملح، حاجة باينة ما تنساوش الملح. وخلاص خليتها خمرت المرة الاخيرة، وهنايا جيت باش نشكلهم هكذايا مطلوعات كما راكم تشوفوا. درت ثلاث مطلوعات الله يبارك، كلينا وجمعت وحده نهار واحد اخر. هذه هي حبيباتي. هنا نفتحهم هنايا هكذايا فوق طرشونه، يعني حاجة سهلة مهله وما تشدش لكم الوقت. نتوما درتوا المطلوع وراكم ديروا في شغل تاعكم، تقريو ولادكم، تطيبوا حاجة واحدة اخرى، ما ياخذش لكم يعني اليد كامل كامل حبيباتي. هنا يعني شفتوا معايا كيفاش نرفدها وكيفاش نديرها، ما تكثروش فيها سميد. تعرفوا المطلوع كي تكثروا هكذا سميد فيها شغل تتحرق، كي طيبوها واحد الدخان يطلع منها. ça fait نتوما كي تحطوها هكذايا في السميد حاولوا تنحوا لها كامل هذاك السميد اللي فيها. خلاص هنا نغطيها ونخليها تخمر مرة واحدة اخرى. انا المطلوع هدايا خليته اخر حاجة حبيباتي. تعرفوا نهار تاع المطلوع تاع القليان شغل اخر دقيقة باش ديروا كامل هذاك الشيء. وانايا ما نحبش ندير القليان بزاف في رمضان لانه يشد الوقت، وكل حاجة ضروري ما نحطها سخونة، ماشي كيما ديري هكذايا طاجين ولا مرقه، حاجة سهلة مهله. هذه هي حبيباتي. هنايا بعد ما طلع لي المطلوع كما راكم تشوفوا، سخنت الطاجين تاعي وحطيتها تطيب. انايا تعرفوني ما عنديش هكذايا فرن هذاك اللي طيبوا فيه الكسرة ولا كلش، نطيبو فوق la plaque تاعي. خليتها هكذايا تطلع كما راكم تشوفوا، خرجت واحد المطلوع يا البنات. بزاف مليحة. هنايا bien sûr كنت طيبت الفلفل، قشرته قطعته هكذايا، درت الطوماطيش حبيبات تاع فلفل حار مع انه ماشي كامل حار، غطيته هكذايا باش نسخنو برك. بالنسبة للبطاطا تاني كنت قطعتها، قشرتها bien sûr، غسلتها وقطعتها، حطيتها في المقله طيب. كما قلت لكم كلش خليته في اخر دقيقة. هذا ما كان. زدت السلطة bien sûr، غسلتها حطيتها هكذايا. بالنسبة للحميص ما درتش لانه درت فلفل والطوماطيش. وشوفوا لي المطلوع كيفاش خرج، خفيف هشيش مثقب مهوي، والله ما تندموا عليه يا البنات. ساهل ماهل كما قلت لكم. اي وحده راهي تشوف فيا ما تعرفش دير المطلوع، بالك يخلعك المطلوع، ديري هذا تاع السميد وخلطي له شوية تاع الفرينة، شوفي لي كيفاش يخرج لك بزاف مليح. قعد لي والله غير قعد لي كيما هو، خليته هكذايا شوية لبناتي، قعد تقولوا هذاك وين طيبته. ومطلوعه دخلتها هكذايا للثلاجه حبيباتي. راح نكمل bien sûr نطيب كامل المطلوعات تاعي. البطاطا تاعي راهي تتقلى، فلفل والطوماطيش نسخنو، نطيب حبيبات تاع البيض ضروري حبيباتي. تاني الشربه bien sûr كنت طيبتها الصباح راح نسخنها برك. هذا ما كان. بناتي راهم يوجدوا في الطابله. وبالنسبة لحاجة حلوة هكذا درت les crêpes. انايا من عشاق les crêpes، لا انا لا بناتي. واش درت؟ sachet تاع الحليب، مغرف تاع السكر، مغرف تاع الماء، مغرف ذايبه تاع الزبدة، الملح، la vanille، الفرينة، وتاني شوية تاع خميره الحلويات. نخلطهم مليح مليح حبيباتي. bien sûr les crêpes انايا ما نخليهمش يرتاحوا، نديرهم في ديك الدقيقة، نطيهم مباشرة. شتوني يعني كيفاش حطيت المقله فوق la plaque باش تسخن لي ونطيبهم directement. كانوا عندي حبيبات تاع البنان قطعتهم، شوكولا، ندير هكذايا les crêpes باش ناكلوهم بعد الفطور ولا بعد ما نغسل المواعن. هذه حبيباتي. sinon بناتي تعرفوا انايا نطيب وهما نمد لهم ياكلوا لانه اصلا ما همش صايمين. هذه هي حبيباتي. بالنسبة للقوام تاع les crêpes بالكو تثقلوها ولا l'essentiel، même si ثقلتوها تقدروا تخفوها بشوية تاع الحليب. بصح انايا اليوم شغل خفت لا نثقلها لانه ما كانش عندي حليب. هذيك الشكاره تاع حليب درتها كامل صافي، كنت نحط بشوية تاع الفرينة باش ما نحصلش هكذايا ويخرجوا لي les crêpes ثقال. هنايا شفتوا يعني القوام تاعها ما يجي جاري ما يجي ثقيل. هذه هي حبيباتي. نطيب les crêpes تاعي، ندير لهم حبيبات، ندير لهم البنان والشوكولا، وحبيبات ندير لهم بالك الشوكولا لانه زوج بناتي ما يحبوش les crêpes بالبنان. هذا ما كان حبيباتي، هذا هو نهاري وهذا واش درت في نهاري. وكما نقول لكم دائما ما تنسوش الصلاة في الوقت، قراءة القران. كي تطيبوا حبيباتي ما تطيبوش بزاف باش تضيعوا ولا تبذروا ولا. هذه هي حبيباتي، هذا هو النهار تاع اليوم تاع رابع يوم في رمضان. نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير، تجوزوا في رمضان وانتم مهنيين في دياركم. هذه هي حبيباتي، ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو كامل في روحتكم، في كامل الناس اللي عزيز عليكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. سلام.